ايش بتلعبوا؟ ايش بتلعبوا؟ نلعب. شو بتلعبوا؟ بنلعب انا واختي، لازم الثانية البوبة لازم نحملها وبنلعب. ايش بتحكوا لها؟ الله.